لو انت حاب تشارك في المحاضرة القادمة اختار واحدة من 2 articles اللي انت شايفها على الشاشة. انت متخيل شلون كانت الحياة البشرية قبل ظهور تكنولوجيا المعلومات؟ وبعد ما صار عصر الانفجار المعلوماتية شلون تحول العالم إلى قرية صغيرة وأصبح كل شيء رقمي، وأثرت هذه الثورة تكنولوجيا المعلومات في سلوكيات البشر من حيث اتخاذ القرار، سرعة التفاعل وسهولة الاتصال وصناعة الرأي العام عبر الإعلام، خصوصا بعد ما ظهرت تقنية الIoT وهدفها تحسين الحياة اليومية للبشر. تقنية Internet of the Things أو اختصار إلى IoT هي التقنية لتحول الأشياء أو الأوبجكتس إلى أشياء ذكية أو Smart Object، وتقوم بربطهم عبر الإنترنت. وهذه Smart Objects قادرة على التفاعل، التفكير، الشعور، التنبؤ، كل هذا من أجل تحسين الحياة البشرية. فلو طبقنا تقنية الIoT في حياتنا اليومية تحديدا المنزل، فسيتم تحويل الهوم إلى سمارت هوم، وهذا يتم بتحويل جميع الأوبجكتس في المنزل إلى سمارت أوبجكتس، مثلا غسالة الملابس الذكية، التلفزيون الذكي، والثلاجة الذكية. وهذه الأجهزة تكون متصلة عبر الإنترنت. فلو جينا إلى الثلاجة الذكية في السمارت هوم، في حال حدوث عطل للثلاجة تلقائيا راح تبعث رسالة إلى شركة التأمين أو المصنعة من غرض تصليحها. ولو صار نقص في الأكل راح تبعث رسالة تلقائيا إلى سوبر ماركت. في حال الأكل انتهى صلاحيته راح تبعث لك رسالة ولو كنت في العمل. وبالإضافة إلى ذلك تقترح لك الأكلات الشرقية بناء على الأكل الموجود داخل الثلاجة. أنت متخيل شلون تقنية الIoT بسطت وسهلت الحياة اليومية للبشر؟ ولو طبقنا تقنية الIoT في السيتي فراح يتم تحويلها إلى سمارت سيتي، بمعنى تحويل جميع الأوبجكت داخل سمارت سيتي إلى سمارت أوبجكتس. وكذلك لو طبقنا تقنية الIoT في المصانع راح يكون عندنا سمارت اندستري. ولو قمنا بتطبيق تقنية الIoT في المستشفى راح تكون عندنا سمارت هوسبيتال، وهكذا الكثير من التطبيقات بإمكاننا أن نستخدم تقنية الIoT. لو نظرنا لتطبيقات الIoT من الناحية الاقتصادية فمن المتوقع النمو السنوي من 1.1 إلى 2.5 تريليون دولار للاقتصاد العالمي. وتبعا للتوقعات بحلول عام 2025 سيكون سوق الIoT ما يقارب 41% وتأثيرها عالي في الاقتصاد. ولذلك مؤلفي هذه الارتيكل ركزوا في بحثهم على تطبيق واحد من تطبيقات الIoT وهو السمارت هوسبيتال. في الواقع تقنية الIoT Based Healthcare تعزز الخدمات الطبية التقليدية من خلال مراقبة دورية لمعلومات صحة المريض، وهذا ما يتيح تشخيص الأفضل في الوقت المناسب مع وصف العلاج المناسب. ويتم تقييم المرضى بشكل منهجي سواء كان المريض في المنزل أو موجود في المستشفى. وكذلك تقدم هذه التقنية لحماية الكوادر الطبية من الهجمات وحماية الأطفال من الخطف والاستبدال. فلذلك مؤلفي هذا الارتيكل بنوا نموذج نظام أو System Model لتطبيق IoT Based Healthcare in the Smart Hospital، حيث يتكون هذا النظام
من 4 مكونات رئيسية متفاعلة في السيستم. وأول مكون في السيستم هو الترستد انتيتي أو اختصار إلى TE، وتكون هذه الوحدة هي أقوى وحدة في السيستم لأنها مسؤولة لإدارة النظام بأكمله، وكذلك هي مسؤولة لتوليد البرايفت كي. ثاني مكون في السيستم هو البيشنت أو اختصار PA، يمثل بالأجهزة استشعار الجسم أو البودي سنسر التي يمكن ارتدائها، وهذه السنسر مسؤولة عن تسجيل الفيسيولوجيكال انفورميشن أو المعلومات الفسيولوجية مثل blood pressure sensor and oxygen saturation sensor، والبيانات المتجمعة تقوم بإرسالها إلى سمارت فون المتعلق في المريض، وهذا السمارت فون يقوم بإرسال الداتا إلى دكتور عبر IMSS، حيث يعتبر هو الثالث مكون في السيستم، اختصار إلى Internal Multicast Storage System، وهو المسؤول على تخزين بيانات المريض وارسالها الى الطبيب المناسب. واخر متفاعل معنا في السيستم اللي هو الطبيب او الدكتور، حيث يقوم الطبيب بتفسير البيانات المريض المستلمة من قبل IMSS. خذ هذا المثال التوضيحي الشامل للسيستم. هنا سمارت هوسبيتال متكون من 4 طوابق، الطابق الأول، الطابق الثاني، الطابق الثالث، والطابق الرابع، و4 مكونات في السيستم: الدكتور، IMSS، وعندنا البيشنت. طيب وين المكون الرابع؟ هذا المكون الرابع اللي هو راح يكون مسؤول على الإدارة الكلية للسيستم اللي هو Trusted Entity. أول ما يوصل المريض إلى المستشفى يتم تزويد المريض أكسجين ساتوريشن سنسر لحساب نسبة الأكسجين في الدم. مثل ما نشوف الصورة، من تكون نسبة المريض بين 98 إلى 100% فهذا حالة طبيعية، وكلما تقل نسبة الأكسجين في الدم كلما يزداد الخطر، وإذا وصل أقل من 70% فوصل إلى حالة خطر شديد إلى الحياة. فلو كانت نسبة 60% سيتم إرسالها إلى بيشنت سمارت فون، وبعد ما يتم معالجتها يرسلها عبر الوايرلس كوميونيكيشن انفايرمنت، وهنا الواي فاي كإكزامبل. تنتقل هذه الداتا من طابق إلى طابق آخر وصولا إلى IMSS. أول ما يستلم IMSS patient data يقوم بتخزينها ومن ثم إرسالها إلى الطبيب المناسب، وهنا الطبيب يقوم بالإجراءات اللازمة. طبعا الأتاكر له وجهة نظر. هذا الأتاكر هو الشخص أو منظمة ينفذ الأنشطة الخبيثة من خلال تدمير أو تغيير أو سرقة المعلومات الغير مصرح له. In the IoT-based healthcare in the smart hospital. خذ هذا المثال التوضيحي. لو رجعنا خطوة للوراء، وهنا كانت نسبة الأكسجين للمريض 60%، بعدها يقوم بإرسالها إلى السمارت فون. بعد معالجتها راح يقوم بإرسالها عبر الوايرلس كوميونيكيشن اكزامبل واي فاي، وهاي 60% راح تنتقل. وفي هذه الحالة الأتاكر يقوم بعمل كابتشر لهذه البيانات ويقوم بقراءتها، تطلع 60%. بعد ذلك يقوم بتغييرها إلى 98%، ومن ثم يقوم الأتاكر بإرسال القيمة الجديدة إلى ال IMSS. بعد ما يستلم ال IMSS 98% يقوم بتخزينها ومن ثم إرسالها إلى الطبيب المناسب، وبعد ما يقراها الطبيب راح يشوف الحالة نورمال، وبهالحالة الله يرحم المريض. ومثال آخر، لو كان المريض مصاب بأمراض القلب أو الأوعية الدموية مثلا، وهذه التفاصيل تم سرقتها ومشاركتها مع صاحب العمل أو شركة التأمين الخاصة في المريض، فهذا راح يؤثر سلبا على المريض بسبب الهجمات اللي يقوم بها الأتاكر. ومؤلفي هذه الارتيكل ركزوا على المشاكل المتعلقة بالحفاظ على الخصوصية أو ما تسمى ب privacy preserving. فلذلك مؤلفي هذا الارتيكل ذهبوا إلى الجوجل سكولر وكتبوا specific query. من أجل الحصول على الدراسات السابقة أو ما تسمى بالريليتد وورك. ومن الكم الهائل من هذه الدراسات السابقة قام مؤلفي هذه الارتيكل بعمل الفلترنج واختيار 9 دراسات سابقة، وهذه ال9 دراسات
قريبة إلى عملهم وتستهدف في الحفاظ على خصوصية المريض. وبعد القراءة والبحث لتحقيق أعلى مستوى من الحفاظ على خصوصية بيانات المريض في نظام ال IoT Based Healthcare يجب أن يتحقق 2 requirements. أول وحدة اللي هي Content Requirement Contextual Requirement. Content Privacy هي تضمن حماية معلومات المريض حيث لا يمكن كشفها أو قراءتها من قبل المهاجم. مع ذلك هذا ليس كافي لتوفير أعلى مستوى الخصوصية في النظام، لأن بإمكان الأتاكر أن يحدد نوع المرض اعتمادا على هوية الدكتور المرسلة له البيانات. فلحل هذه المشكلة فيجب توفير Contextual Privacy in the System. هي من قامت بحل هذه المشكلة حيث تتضمن 2 sub-requirements pseudonymity and anonymity. المقصود بالpseudonymity هو عدم استخدام الاسم الحقيقي أو real identity واستبدالها بالأسماء المستعارة أو السيدنام داخل السيستم. ويقصد anonymity عدم كشف هوية المريض من عدم تحديد هوية المرضى بناء على بياناتهم أو تصرفاتهم their data or actions. وذلك يتضمن ب 3 sub-requirements: patient and doctor anonymity, unlinkability and unobservability. وتعني عدم كشف هوية المريض وكذلك عدم كشف الدكتور اللي يتعالج معه. بينما unlinkability هي تمنع الأتاكر من تأسيس ربط بين البيشنت and his data وبين البيشنت and corresponding doctor. وأخيرا unobservability حيث تؤكد أن الأتاكر لا يمكن أن يؤكد المريض يتواصل مع السيستم أو لا، لأن تواصل المريض مع السيستم هذا يعني أن هناك مرض متعلق في المريض. وفي الخلاصة في نظام IoT Based Healthcare in the Smart Hospital يجب توفير جميع المتطلبات في الخصوصية in terms of content and contextual requirements. وبعد الاطلاع على 9 دراسات سابقة قريبة إلى العمل كما أشرنا سابقا تبين أن هذه الدراسات السابقة ال9 لم يحققوا جميع متطلبات لبرايفسي بريزيرف in terms of the content and contextual. تحديدا unobservability الجميع لم يحقق هذه المتطلب في السيستم، مما أعطي مؤلفي هذه الارتيكل دافعا لحل هذه المشكلة بتقديم مقترح جديد لتحقيق جميع متطلبات privacy preserving for IoT based healthcare in the smart hospital. وفعلا حققوا جميع المتطلبات. والسؤال هنا ما هو المقترح؟ مؤلفي هذه الارتيكل قدموا novel proposed solution اللي هو lightweight identity based encryption scheme أو اختصار إلى LIBE، حيث يتكون هذا السيستم من 3 مراحل مقترحة من قبل مؤلفي هذه الارتيكل. أول مقترح هو propose LIBE encryption scheme وهاي تكون new. ثانيا propose e-health system. ثالث مقترح هو propose communication scheme. والسؤال هنا في هذه ال3 مراحل انه شلون واجهوا البرايفسي بريزيرفينج. لو اجينا من ناحية الكونتنت برايفسي فمؤلفي هذا الارتيكل استخدموا السيشن كي، ولو اجينا من ناحية الكونتكستوال برايفسي استخدموا هذه الامور لحل المشكلة building path algorithm, probabilistic routing and injection of fake message, multicast strategy. وبعد ما قدموا هذا المقترح proposed solution هنا السؤال شنو يثبت صحة عملهم من ناحية الأمن والخصوصية فلذلك مؤلفي هذا الارتيكل قدموا security analysis of the proposed solution. وهذا security analysis in terms of formal validation and informal analysis. في الفورمال validation استخدموا البان لوجيك ليثبتوا صحة عملهم وكذلك استخدموا الاي تول، بينما informal analysis فاستخدموا البرايفسي requirement وكذلك استخدموا mitigating attacks. بالبرايفسي requirements انه اثبتوا جميع الريكوايرمنت المتعلقة في الخصوصية تم التحقق منها داخل proposed solution. ومن ناحية الميتيجيتنج اتاكس فاثبتوا انه البروبوز سوليوشن يقاوم الهجمات مثل الايفاس دروبينج واز اون.
واخر عمل قاموا به مؤلفي هذا الارتيكل هو Performance Evaluation of LIB، وهنا جرت خلال مرحلتين. اول مرحلة عن طريق Analysis the Performance، قاموا بتحليل الأداء. ثاني مرحلة جرت عن طريق تقييم للأداء Evaluation the Performance. من ناحية تحليل الأداء فجرت عن طريقين، أول طريق Theoretically، ثانيا Implementation. في Theoretically قاموا بمقارنة البروبوز سكيم مع البيسك IBE واختاروا 3 Efficient سكيم، والمقارنة جرت عن 4 Performance Evaluation: Storage Overhead, Data Transmission Overhead, Computational Cost، وآخر شيء Energy Cost. بينما من ناحية الإمبلمنتيشن اللي ثاني وحدة من تحليل الأداء جرت عن طريق تقييم التايم بيرفورمانس، واستخدموا هنا المكتبة PBC. أما من ناحية تقييم Performance Evaluation فاستخدموا هنا Simulation، تحديدا مكتبة CryptoPlus+. وهاي آخر رسالة وضعوها مؤلفي هذه الارتيكل. أتمنى تكونوا استمتعتوا في هذه الحلقة. لو عجبتكم الحلقة لا تنسوا أن تعملوا لايك وشير للفيديو ليساعد جدا في نشر المحتوى لأكبر عدد من الباحثين. وفي نفس الوقت لو أنتم حابين تشوفون فيديوهات القادمة بملخص ارتيكل جديد لا تنسوا أن تعملوا سبسكرايب وتشغل الجرس، لذلك يساعدكم في أن تشوفوا الفيديوهات القادمة أول ما تنزل. أشوفكم في الحلقة القادمة.